اليوم بنحكي عن الطبخ على البخار. بداية خلينا نعرف شو أبرز الفوائد اللي ممكن إحنا نحصل عليها لما بنطبخ بهاي الطريقة. بداية خلينا نعرف موضوع الطهي بشكل عام ونفوت للطهي على البخار ونحكي عن فوائده. هسا لما إحنا نحكي إنه موضوع الطهي بشكل عام إنه إحنا عندنا مادة غذائية، أي نوع من أنواع الطعام نحوله لمادة جاهزة إنه إحنا نتناولها قابلة للأكل. مزبوط. هسا في عنا طرق مختلفة للطهي، في عنا طهي رطب، في عنا طهي جاف. فهسا لما نيجي نحكي إحنا عن الطهي على البخار، هذا نوع من أنواع الطهي الرطب. كيف إنه إحنا ممكن نعمل طهي على البخار؟ رح يكون عنا بطريقتين، في الطريقة المباشرة وفي طريقة غير مباشرة. كيف؟ هسا الطريقة المباشرة إنه إحنا في عنا وعاء خاص وبنعمل فيه طهي باستخدام البخار وبنولد ضغط. طبعا هو بتولد ضغط بوجود البخار، بترتفع درجة حرارة الطعام وبينضج الطعام. الطريقة الأخرى وهي طريقة مشهورة عنا إحنا الشعب الفلسطيني، لما نعمل المفتول الفلسطيني. لما نعمل المفتول كيف إنه أنا عندي طنجرة بعمل فيها مي مغلية، بعرض لها هذا المصفاية وبغطي على المفتول بالألمنيوم فويل أو بالقصدير خلينا نحكي. هيك إحنا بنعمل إيش؟ بنعمل إنضاج للطعام بهاي الطريقة. هدول طريقتين اللي هم الأساسيات في إنضاج الطعام بالبخار، إما المباشرة أو غير مباشرة. صحيح. لو نتطرق نحكي عن فوائد الطهي بالبخار، أول شيء إنه إحنا لما نعمل طهي بالبخار أنا بكون حافظت على جميع أنواع الفيتامينات الذائبة في الماء، وبعمل حفظ لجميع المعادن، فهيك أنا بكون حافظت على القيمة الغذائية. فيطلق على الطعام المطهو بالبخار بأنه طعام غذائي مغذي حافظ على كل الفيتامينات والمعادن، بعكس الطعام ممكن المطهو بطريقة ممكن اعتيادية زي ما بنطهو مثلا إحنا أو بنسلق الطعام الزيت. أو باستخدام الزيت. نحكي باستخدام المواد الدهنية. هسه بدي أعلق على هذا الموضوع إنه الأشخاص اللي عندهم أمراض صحية أو بيعانوا من سمنة أو ضغط وبيكونوا بيراقبوا وزنهم، ما بدهم يحافظوا على نسبة وزن معين، ما بدهم يكون في زيادة بالوزن، فأفضل طريقة إنهم هم يحافظوا على وزنهم ويتبعوا طريقة صحية اللي هو الطهي بالبخار. ليه؟ لأنه أنا هون ما في عندي أي إضافة لأي مادة دهنية فعلية إنها أضيف إيش أي سعرات حتى يعني أخرى مهندسة ممكن إنه كمان إنه يعني طعم الطعام المطهو على البخار كمان بيكون بمذاق يعني زاكي بالمقارنة أيضا مع بقية أنواع الأطعمة، مش إنه ما ضفنا له دهون أو زيوت معناته طعمه راح يكون يعني مش زاكي. الطعم الأصلي، طعمه الأصلي، أنا ما ضفت له زيت، أنا ما ذقت نكهة الزيت، وبالمقابل أنا حافظت على القوام له، حافظت على شكله. حتى لو مثلا كان في عنا زيادة بالوقت لمدة 10 دقائق بالطهو على البخار، أنا ما رح يأثر على شكل الطعام وما رح يعمل أي خطورة عليه. ففعليا هو مناسب. في ناس بخافوا إنه ما ينضج على البخار، ما يوصل لدرجة الاستواء. كيف ممكن يتأكدوا من هاي المعلومة؟ لا بالعكس، هو بيوصل لدرجة الاستواء، يعني هو رح يكون يتغير يعني تكون مادة مش مستوية وانتقلت لمرحلة إنه هي أظهر شكلها واضح إنه لا بلش علامات الاستواء، يعني بيكون أطرى. بالعكس هو بيكون أطرى من أي طريقة أخرى، بس ممكن ياخد وقت أطول. بياخد وقت أطول. هاي عملية بتتطلب خلينا نحكي بتتطلب وقت أكثر من أي طريقة طهو آخر. هلأ في كمان شغلة كثير مهمة لصحة الإنسان، إنه طريقة الطهو بالبخار هي بتعمل إزالة للسموم من الجسم. ليش؟ لأنه هي هون بيكون ساعد الجسم على إنه يتخلص من جميع الفضلات والسموم الموجودة، لأنه بيساعد على طرحها خارج الجسم الطهو بالبخار. كمان خلينا نحكي إنه إذا في أشخاص بيعانوا إنه عندهم كوليسترول عالي، وهي من أمراض العصر الموجودة عندنا، إنه الكوليسترول العالي إنه أنت بدك تتجنب إيش الطبخ الموجود فيه الزيوت والمواد الدهنية والدسم. فهاي طريقة الطهو من الطرق إيش المناسبة. أي نوع من الطعام بالإمكان طهوه على البخار ولا في ممكن أصناف؟ لا هسه عن الأطعمة المناسب إنه إحنا نعمل لها طهو بالبخار. الخضار، الفواكه، عندنا بقى اللحوم الحمراء والدواجن والأسماك. هاي من الأشهر الأطعمة اللي بتنطهى بالبخار، بالإضافة للأشهر أكلة موجودة عندنا إحنا بفلسطين وهي الأكلة المفتول الفلسطيني. بتستدل ممكن كثير من السيدات على طريقة الطهو بالبخار، ممكن من أمهاتهم أو ممكن من متابعة بعض الفيديوهات هلأ بنشوفها عبر مواقع التواصل بشكل كتير كبير. اليوم كمان مهندسة شو بتحكي لكل السيدات اللي بيسمعونا ليستدلوا على الطريقة الأمثل للطهو بالبخار للحصول على هاي الفوائد وهذا المذاق الطيب اللي بنحكي عنه؟
خلينا نحكي الطريقة الآمنة والطريقة اللي ممكن إنها تعطينا كل هالفوائد اللي إحنا بنحكي عنها، يتبعوا طريقة إنه حتى هم لما بدهم يعملوا تسخين للطعام مش بس طهو للطعام، يتبعوا طريقة إنهم يجيبوا الطنجرة يحطوا فيها ماء يوصلوها مرحلة الغليان على سطحها، المصفاية هاي يعملوا لها غطاء بالألمنيوم فويل. هاي يعني طريقة سهلة وآمنة، مش حتى بس إنه إحنا نعمل طهي، حتى لو عنا طعام وإحنا بدنا نعمل له تسخين ونتناوله، هاي طريقة جدا آمنة وصحية، وبالتالي هم بيكونوا حصلوا على كل الفوائد اللي حكينا عنها. ممتاز جدا إنه كمان نحصل على مميزات وفوائد، ونحصل كمان على مذاق طيب ممكن بعيدا عن المذاقات اللي إحنا اعتدنا عليها بالزبط. وكمان إنه نفيد أجسامنا بهاي العناصر. بدي أتشكرك أكيد جزيل الشكر لحضرتك المهندسة براءة حسن، محاضرة في كلية الزراعة بجامعة الخليل. يعطيك ألف عافية حبيبتي، زيدك ألف عافية. شكرا لك، شكرا لكل المستمعين. شكرا جزيلا.